السلام عليكم ورحمة الله. من بعد الدرس الأول والدرس الثاني على لي كالك دو فورم ديال أدو فوتوشوب، دابا ممكن أننا نبداو في هاد لا كونسيبسيون ديالنا. أول حاجة غادي نبداو بها هي لا كرياسيون ديال هاد لو لوغو. الوغ نشوف كيفاش نستعمل هادوك لي زوتي ديال أدو فوتوشوب pour créer un tel logo. Alors pour ça, غنخلي هاد la conception comme étant un modèle وغادي ندير fichier nouveau وغادي نكري un nouveau document اللي غنخدم عليه. غادي نبدل l'arrière plan غير pour une bien meilleure visibilité حيت عندي des trucs بالابيض وما غاديش يتقراو ليا مزيان. alors غندير une autre couleur juste comme étant un aperçu. ça fait un gris مثلا. Alt et supprimer, Alt effacer باش نابليكي la couleur en premier plan. وغادي نبدا لو travail ديالي. غادي نبدا بان simple rectangle بحال هكا، ما عنديش دي mesures، juste الشكل ديال اللوغو. لو rectangle عبارة على ان contour noir ما فيه حتى شي fond. باش نقدر ندير هاد الشكل هذا بحال هكا خصني نقيطة نزيدها هنايا، خصني ان اوتر بوين في هاد لا لين ديالي. الوغ باش نزيد ان بوين غادي ناخد لوتي بلوم تو كور، لان قلنا ان تراسي اكتيف ان تراسي سيليكسيوني الى جيت فوق منه بلا بلوم كتعطيني لا بوسيبيتي باش ندير كنزيد ان بوين. اي انا خصني نجيب لو بوين ديالي 100% في لو سونتر ديال لا لين. الوغ باش ندير لو سونتر غادي نستعن بلي روبير. الوغ كوموند ار كونترول ار باش تعطيني لا ريغل، وبلا ريغل غادي نغليسي ان روبير، و لو روبير اوتوماتيكمون il va détecter لو سونتر. غادي تلاحظوا بان كاين واحد لو سناب فاش كيوصل لو سونتر ديال لا فورم ديالي. بارفي. الوغ دابا انا متاكد ان هادي هي لو سونتر ديال هاد لا لين. غادي نكليكي دابا هنا بالبلوس باش نزيد. ici je vais cliquer pour ajouter un point. غادي ناخد دابا لا فلاش بلانش، غنكليكي على هاد لو بوين وغادي نطلعو لفوق. الوغ نكليكي وندير شيفت باش ما ندور لا على اليمين لا على اليسار ونطلع لو بوين ديالي بحال هكا. عطاني واحد لا كورب اروندي، انا بغيتها تكون ان بوين دونغل ما فيهاش لاروندي. جوست هادي غادي نجي ليها بهاد لوتي هذا اللي هو conversion de point وغادي نكليكي هنايا pour convertir من point d'inflexion لان point d'angle. شنو بقى لي دابا؟ انا عندي الغرض هي بهاد الشكل هذا، هي الفوقاني هكا. غادي ناخد دابا اون فورم واحده اخرى وغادي نرسم اون فورم فوق منها بحال هكا. فوالا عندي دابا دو ريكتونغل واحد فوق واحد. اي هاد الفوقاني باش نشوف شنو كندير فيه غادي ندير له ان فون كيما بغا يكون اللون، ما كيهمنيش اللون. وباش نقدر ندير اون اوبيراسيون بينات الكالك الاول والكالك الثاني خاصني نجمعهم، هادو يتجمعوا في كالك واحد، في ان سول كالك دو فورم. فوالا باش نجمعهم في ان سول كالك دو فورم غناخدهم بجوج، كليك دروا fusionner les formes. ماشي fusionner les calques visibles، هادي حاجة أخرى. c'est fusionner les formes. voilà. دابا عندي un seul calque de forme avec deux formes. غادي ناخد دابا لا فلاش نوار، غنتأكد أن هادي هي لا فورم سيليكسيوني اللي من الفوق، وغادي ندوز لي زوبيراسيون ici اللي عندي، وغادي ندير soustraire la forme avant، يعني الفوقانية تقطع اللي تحت منها. فاش غنسالي غادي يبقاو ليا هاد الأشكال كاينين. ما بغيتهمش يبقاو عندي. باش ما يبقاوش عندي غادي نعاود نرجع لو ميم بوطون هذا وغادي نطلب فيزيوني لي كومبوزون. فيزيوني لي كومبوزون دو فورم. فوالا كوم سا كيعطيني كيقول لي بان هاد لوبيراسيون الي ديستركتيف، غادي يحيد لي كومبليتومون لي فورم. جو سي غندير وي. فوالا دابا بقات عندي هي لا فورم ريزولتونط. غادي ناخد لا فلاش بلانش، je vais cliquer على هاد لا لين بوحدها اللي لتحت و je vais la supprimer. alors باش يبان لكم مزيان المنظر غنحيد هاد لو فون. غادي نسيليكسيوني غير هاد لا لين اللي لتحت. لاحظوا كيفاش درت، جوست كليكيت فوق منها ودرت ان بوتي ريكتانغل دو سيليكسيون باش نسيليكسيوني لا لين بوحدها وغنسوبريميها في الكلافي، افاسي في الكلافي باش ما ندخلش بزاف ديال
المشاكل غادي نخدم افيك كالك دابا الاولى درتهم دي زوبيراسيون في لو ميم كالك دو فورم دابا ممكن انني نخدم افيك دي كالك سامبل الوغ شنو غادي ندير غادي ندوبليكي هاد لو كالك هذا غادي ندير له سوا كوموند جي سوا غادي ندير الت بلوتي دو ديبلاسمون لوتي دو ديبلاسمون اكتيف الت او ميم طون شيفت وغنهبط لتحت il a pour effet de dupliquer هذاك لو كالك يعني بحال جو في انولي بحال درت كوموند جي ها هي جي دوبليكي وكليكيت هنا وبشيفت هبط بحال سي اكزاكتومون لا ميم شوز غندير كوموند تي كليك دروا سيمتري اكس فيرتيكال وغنقلب اونتري بور كونفيرمي هادشي اللي درت الوغ هذاك لو روبير ما بقى عندي ما ندير به غنكليكي عليه ونجرو منين جبتو وعندي دابا الشكل ديالي اللي عندي في اللوغو غادي نزيد نشوف هذاك لي ريكتونغل اللي كيشكلوا ليا الدرابو ديال ليطالي الوغ غادي نمشي غناخد لوتي ريكتونغل وغادي نرسم ان ريكتونغل وحيد واخا كاع نجي هنايا سي با غاف فوالا كل واحد بوحدو الوغ هادي هاد لو ريكتونغل هذا غادي ندير له با دو كونتور اي ان فون vert غنبداو بالخضر الابيض والاحمر الوغ لو vert وغادي ناخد لوتي عادي دو ديبلاسمون لوتي دو ديبلاسمون تو كور وغادي ندير الت باش ندوبليكي وشيفت باش نمشي في نفس لا لين طق ساليت الوغ هذا غندير عليه دوبل كليك وغنحولو للابيض الت عاوتاني وشيفت ونجر فوالا وهذا غادي يكون حمر بارفي دابا غناخدهم بثلاثه بكونترول ولا كوموند في الماك كوموند تي جو في زومي باش يبان ليا مزيان شنو كندير ودابا الا صغرتهم ولا كبرتهم انا متاكد انهم ديما قد واخا صاغبتهم في الاول ما عارفش بالضبط القياس ولكن دابا فاش كناخدهم بثلاثه وكنكبر ولا كنصغر راهما انا متاكد انهم قد فوالا غنجيبهم في البلاصه اللي انا بغيت entrer pour confirmer alors reste des petites choses d'abord c'est juste le texte سهل جدا alors غادي ناخد d'abord هادو سي en blanc نسيت ما صاغبتهمش لوتي ريكتونغل من جديد اولا هي اكزاكتومون خصني ناخد لوتي ريكتونغل من جديد وندير هنا ان بلون اي ici فوالا الوغ غناخد لوتي تكست غادي ندير نطلعها هي الفوقانيه دوبل كليك وغادي نحولها اوكي الوغ وغادي نقاد لا بوليس غناخد مثلا الفيتيكا بولد الوغ غنكبر دقيقه وغنقاد هادشي ديالي فوالا تقريبا هكا كوموند تي وغنزيدها بحال هكا تنتاكد اوكي عندي ايطاليان مكتوبه بشي حاجه ان بو بلو ليجي حتى هي اون ماجوسكول الوغ غندير ماجوسكول كوم سا وغناخد ليها الفيتيكا لايت وغنصغرها وعندي لو مو اوثنتيك فوالا غادي نستعملو اون بوليس تكون سكريب يعني كتكتب بحال اللي مكتوبه باليد فوالا هاد اليكس زوينه الوغ هنا عندنا بزاف ديال لي سوليوشن كان ممكن انني نصاغب ليها ديجا يعني افيك اون فورم بلا بلوم كان ممكن انني نصاغب هنا اون فورم وعاد ندير لو تكست ديالي كي سوي لا فورم لا انا غنستعمل شي حاجه دو بوكو بلو فاسيل سي جوست غادي ندير عليها كومونتي وهنا غادي نطلب لي ديفورماسيون الوغ غادي ناخد ارك سامباري مزيان وغادي نكليكي على هاد النقيطه هادي وغادي ندير هاد الشكل اللي بغيت انايا وغادي نكونفيرمي بار اونطري فوالا غنهبطها هنايا j'ai mon logo alors je crois que j'ai rien oublié pour finaliser هادشي اللي درت d'abord j'ai pas besoin de fond alors نحيد complètement هاد لو gris باش يبقى ليا juste le logo ديالي sur un fond transparent غادي ناخد هادشي كامل غادي نحطو الفوق وغادي ناخد لوتي ركادراج
اون مود ليبر وغنحيد هادشي كامل ما عندي ما ندير به. فوالا غنخلي لو دوكيومون ديالي القياس ديال اللوغو تماما. باش نقدر دابا نستعمل هاد اللوغو ديالي في اون اوتر كونسيبسيون عندي دو سوليوشن، يا اما غنسجل هذا سو فورم دان فيشي PSD او لا او فورما PNG. الوغ انا كنفضل انه يكون او فورما PSD باش يبقى ليا ديما لا بوسيبيتي انني ندير فيه دي موديفيكاسيون اون كاو. وفي هاد الحاله الا عندي مثلا لا كونسيبسيون ديالي جديده اللي غنبدا غادي ندير اون كونسيبسيون فيها لا تاي A5. ودابا خصني ناخد لو لوغو ديالي من البلاصه فين تسجل، يعني من هنا، و جو لو غليس sous forme ديال un objet dynamique. Voilà, comme ça نحتاج نخدم عليه، وإلا بغيت ندير فيه اون موديفيكاسيون فاش كندير دوبل كليك عليه كيتح ليا بلي كالك ديالو. سا سي اون سوليوشن زوينه. لا سوليوشن الثانيه اللي تقدر دير هي ان هذا ديريكتومون ايسي tu peux sélectionner l'ensemble ديال لي كالك ديالك. alors بشيفت غناخد l'ensemble وغادي ندير كليك droit convertir en objet dynamique. alors غنحول هذا لان objet dynamique، وهذا l'objet dynamique كامل كما هو غنكليكي هنا وغادي نجرو باش نخدم به في لا كونسيبسيون ديالي، وعندي exactement le même résultat. يعني عندي لو لوغو ديالي فوالا sous forme d'un objet dynamique، ولا درت دوبل كليك غندخل باش نشوف l'ensemble ديال لو travail ديالي. حتى حاجه ما مشات ليا. je peux changer le texte les couleurs à loisir داكشي. très bien.